عليكم ورحمة الله وبركاته. النهارده الحلقة 13 من برنامجنا تصليح العالم في 30 يوم. حلقة النهارده بتتكلم على الغيبة والنميمة. الغيبة والنميمة يعني ان انت تكون بتتكلم وحش على اي حد من وراه. يعني مثلا انت البرنامج بتاعي مش عاجبك، ففي الاخر تقول ايه؟ ده مهند ده بقى بيفهمش في اي حاجة، بيقول اي كلام وخلاص، اي هري. اولا ده حرام. انا ماشي لو انت مش مثلا متضايق من كلامي، انا ما عنديش مشكله، عشان دي اسمها حريه راي. لكن يعني ما ينفعش كده ان انت تقول كده. اولا، ثانيا، دوت حرام. النهارده انا عامل لكم مفاجاه. معايا صديق البرنامج محمد. ازيك يا محمد؟ كويس الحمد لله. انت بتابع برنامج؟ اه طب وايه رايك فيه؟ البرنامج ده حلو قوي، حلو جدا، علشان انت بتحل مشاكلي ومشاكل الناس كلها وربنا يخليك لها. طب ايه رايك في حلقه النهارده؟ حلوه جدا عشان انت اللي موجود فيها الصراحه. طب انت عندك اي مشاكل انت عايزني اقولها؟ والله اي مشاكل انا بقولها انت بتقولها، وبرافو عليك، وانت بتاخد كل فكره اي حد، وربنا يخليك لينا كلنا وتحل مشاكل الناس، وشكرا. شكرا جدا يا محمد. كده احنا وصلنا لنهاية حلقتنا ان شاء الله. اشوفكم الحلقة الجاية في برنامجنا تصليح العالم في 30 يوم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.